منين؟ تيبس. سميتك؟ محمد. شنو المشكل ديالك؟ ها؟ شنو المشكل ديالك؟ حتى حاجة. ابويا راه كتقبر، ابويا هي اللي قدو لي، كتعقد لي التلفز. حزنه. كتعقد لي التلفز. شكون قدو؟ قدو رباه. عرفتي قدو؟ راه شدوه لا طلع راه معروف، راه كيطلبوه هذا. ولكن دابا انت علاش خويتي تيفلت وجيتي هنا؟ جيت. غا جيتي؟ اش كيدير؟ دير مول الفلوس هي كطلب شركة. كيصبر باش يدي ليها. مو هي بوشرا راه دير 12. انت متفلك؟ انا بامبار كان فرنسا. شنو وقع لك انت قلتي لي؟ كسيده انت بكاموني يعني. شنو وقع لك؟ كسيده. شكون اللي ضربك؟ طوموبيل. ها؟ طوموبيل طوموبيل ولا بيكو. هو الطوموبيل ما حبساش؟ لا. ما عقلتيش واش طوموبيل ولا بيكوب ولا؟ لا انا قطع الشامي. ايوا. باش هذاك الطعام. ها؟ ذاك كيغط ويضربني. شنو وقع لك؟ صار جوج هذا ملي بقاو كيصوروا فيا. في المدينة؟ لا العربية. عربية. هنا من اللبانات. انت هنايا في اللبانات. عرفتي؟ عرفت. ودوك السبيطار. المريض كنبع. تهرستي؟ كنعرف. دابا وليتي بخير دابا؟ باقي شوية. شحال هادي باش وقعت؟ شحال جوج. ها؟ العام الاول شحال جوج. العام الاول جديد. قول لي فين كتبات؟ في الدار. فين؟ دوار بابا. فين؟ دوار بابا. كتجي للخميسات؟ النهار اللي جيت. كتدبر؟ ماشي دايما، مرة مرة. قول. ديال الوالدة. ها؟ ندبر فلوس نتقدم. ما كتجيش دايما؟ لا مرة. ما كيف مثلا ما يدار؟ فيها. واش كتجينا كتركب وجيت لهنايا؟ جيت. كتركب فلوس. ترجع فلوس. شكون اللي ضربك في الجبهة ديالك؟ اختي. اختك؟ باش؟ وعاد خلصت امي لابيضات، خلصت 10000 ريال. شحال نتوما هاد الخوت؟ عباك بابا 20 محسوبة على الدولة. 20 محسوبة على الدولة. 8 الخوت. 10 بيضات محسوبة على الدولة. اي على الدولة. 10000 ريال. 8 ديال الخوت و انا زيد 10000. خدام، شكون اللي خدام فيهم؟ باش يدوني دولية. كان واحد اللي خدام، جوج، واحد يخدم في العربية وواحد يخدم في الهري. والاخرين كيطلبوا. كل واحد فين كيطلب. في الاخر كدور حصيصة الوالدة. ايوا شنو نقول لك، الله يجيب الرزق وصافي. هذا ما كان. الله يسهل عليكم كاملين. هذا ما كان. يلا. سعد الجميع. شكرا.